ضيفنا في حلقة اليوم إنسان ماهوش عادي، يقول على روحو انا هو الاسطوره. معليش يا سيدي، راك أسطورة، بين لنا برك. هذا ما كان. Oh yeah, okay. Okay. يا حافظ يا ستار. والخير ربي يهديك ما طريق يديك، انا بالراب ديالي تيريكس مع العربي حلو ودنيك بركه ما تعملش كيما ديك يا. المهم راني شايع وانا number 1، هذاك هو الصح. تسمى تهضر ولا ما تهضرش، انا هو الاصل. دوك ما نعرف الى هاد البنادم هو اللي راهم لاشي ولا حنا ما رانا فاهمين والو. راهو معنا اليوم نجم كبير، نجم الهيب هوب الامريكاني، راهو معنا النوش مافيا لاول مره في شاشات التلفزيون. مرحبا به. والله شرف كبير ليا وقيمتوني برشا كما يقولوا. برشا برشا يا مدلل، حبك على قلبي تسلل، من عيني لو ردت تروح. كنت متوقعها هذا، كنت متوقعها. تتعلل انا حبي لك برشا. نشكر الاستضافه من طاقم النهار. يعجز اللسان عن التعبير. هذه راه معنا ايضا الزميل والاعلامي اسلام عريس. مرحبا بك. الله يسلمك خويا، ومرحبا ثاني بالاخ انوش مافيا معنا. انوش مافيا، كيفاش تبدي تغني؟ انا الراب ماشي انا خيرته، هو خيره. لان ال rappeur هو يروح للراب كيما هادو les rappeurs اللي راهم يميتريزو راب، ما راهمش يحطوا راب نيشان parce que هما راحوا للراب. من الراب انا شكون خير. par exemple هذوما من les rappeurs هذوما؟ هما بدون ذكر الاسماء، هما rappeur معليش نقولوا des rappeurs، اسمها des rappeurs من le monde. يعني انا حبيت نعرف انوش مافيا وين يكلاسي روحه بين هاد الفنانين. كلاسي من الاولى معاهم نيشان، parce que انا هنا مازلت في l'Algérie. مع من يعني؟ شكون هادو؟ كيما ايمينام، كيما ايس هود، كيما تويستر. وين صار الاسم هذا انوش مافيا؟ وهذا انوش مافيا، هادو اسم انوش مافيا تناقض، قال لك ما قدش تجي انوش مع مافيا، mais دوك نفهمك على انوش ومافيا. قبل ما نشهر كاع، انوش سموها لي بابيشات والاطفال الصغار parce que شباب artiste، ومافيا سميتها روحي، هو style تاعي في الفنون القتاليه، كيوكوشيكاي، مواي تاي، كيك بوكسينغ، street fight، كراف ماغا. والحمد لله الشيخ اللي علمني هو علاوه محمد. دكتور en même temps. يعني انوش، كي شفت روحك شباب؟ شباب artiste الحمد لله، وجهي منور. الله يبارك. بابيشات قبل ما نشيع كيلقوني هكا انوش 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 ولا اطفال صغار، زدتها مافيا باللي حنا في الوسط الجزائري تاعنا كيشوفوا واحد باهي لابس خايبه نحقروه بالعين. شو انه مثلين الفنون القتاليه en même temps لصقت انوش مع مافيا، بصح مافيا ما نقصدش بيها باللي la drogue والسلاح والشراب، الفنون القتاليه. parce que jamais شربت و jamais كميت الحمد لله، وربي يعافي كاع الشبيبه تاعنا. انوش مافيا الناس اللي حابين يعرفوا est-ce que انوش مافيا متزوج؟ لا لسه متزوج. وعلاش يعني؟ لا. مرتبط؟ لا. والو. والله ما عرفولكش قيمتك. mais معليش يجي الوقت، parce que حنا في ديزاد، كما انوش مافيا راهم يشوفوا فيه يخدم في ال campus، يخلص ويصوميك شغل حاجه طايحه. ثم الحاجه اللي غادي نزيدها كي نخرج ان شاء الله، هو ناوي ان شاء الله ندير شركه باسمي ونعاون هادو رابورات اللي هنا اللي ما عطاوهمش الفرصه، وشركه سموها ان شاء الله مينو ريكورد. مينو هو اسم القط اللي مثلي. parce que على بالي علاه تضحك، parce que نقول قيموا الحيوانات، mais حنا العرب نشوفوا الحيوان كشغل حاجه هذا هو ال système تاع الاخر. إيه، mais انت ماشي normal، سمح لي. انك تقعد دير بزاف اصوات، دير بر، دير كيما هادي ال style هذا تاع la vidéo. قلت لك من الاولى انايا لعبتها باللي انا نكون تحريشه، parce que كي تهضر الصح ما تجي تشيع. c'est pour ça كريت لهم دي اللبسه باش parce que الشعب يبغي يضحك على واحد. لا هذا هو كيما نقولوا ال style اللي كريته، بصح دروك راني بشخصيه انوش مافيا الحقيقيه نيشان، يعني هذا كان تبهليل بالبديه كيما نقولوا باش طاحوا في الفخ. يعني معليش بصح انت ما تنكرش انه هذاك داخل في style بر وجماعته. بر هادو قلت لك ال style اللي خدموا بفيوتشر. احنا ماذا بينا تقدر تجيب لنا وحده. احنا ماذا بينا تجيب لنا قبل التسجيل اللي عطيتني quelques extraits قبل ما يلحق اسلام، ماذا بيا تعطينا quelques extraits تاع هذوك اللي تقدر بر وعائلته. هذه فيوتشر، هذه بر هم الزواق في الراب، هذه ما يميتريزوهاش كاع les rappeurs، يميتروها les rappeurs ماشي كاع لي كيما نقولوا شغل زواق بر oh yeah yeah okay. يا خاه الزوق هو اللي يطيب لنا للراب، مش كيما نقولوا ملي تبدا الراب وانت غير بلا هاد الزوق تسمى سما هادو ماشي ديال كيفاه؟ هادو بر، OK. هذه بر ماشي تاعي، تاع فيوتشر. انا هنايا يا ياه او ياه، هادو يعني كلمات هادو معروفين. كي دير انت غادي تخرج كلمات من عندك. ما خرجتش انوش مافيا، كي ما خرجتش انوش مافيا تقدر تخرج بر، كي ما خرجتش الضفادع تقدر تخرج بصح بر. كاين صوالح غادي نكريهم، بصح ما بقيتش نخرجهم. ما انت انا شخصيا طحت من قلبي، سمعت بلي كوبيتها، سرقتها، طحت هذيك من تبقى قلبي. عندك، هذه ماشي حاجة اللي تكوبيا، parce que هادوك شغل الزواق في الراب. انا ما نهضرش، نطبق. بهذا parce que المستوى الهضرة ما شكيتش. صار لك كيما commentaire فيسبوك. بهذا المستوى هذا الاخر. إيه. انا لو كان تولي لي، انا لو كان زعما جيت حاكم الراب في الجزائر، راه نهضر على المغنيين les rappeurs في الجزائر، ما نكلاسيكش مع 100 الاولين، ما نكلاسيكش. اليوتيوب والفيسبوك هو اللي يقرر. هذه هضره برك. ça fait grand plaisir. ما plaisir ما والو. عندك. ضربهم بوحده للضفادع، عطيهم. خير ربي يهديك، ما طريق يديك، انا بالراب ديالي تيريكس مع العربي حلو ودنيك بركة، ما تعبش كيما ديك. يا انت هنا راك تتنوفق، ماكش تهضر نيشان. لا لا، ماشي نتنوفق. تتنوفق. لا لا، راني نهضر في الصح. انا بقول لك انا راني من نتنوفق. صفاتي، انا لو من كان راني صفاتي ما نتنوفق. عنديش النفاق. معليش، انا لو كان راني نتنوفق مانيش نقولها لك في وجهك. راك تنوفق يا خو يا خو. شايف كيفاش؟ راني نقولها لك في وجهك، ما يعجبنيش يا خو، ما يعجبنيش. تبقى ما عندك عندوش niveau، ما عندوش انت ما niveau. تعجبنيش انت، انا ما نعجبكش. كاين بابيشات برشا نعجبهم، كاين معجبين برشا نعجبهم، تسمى رايك ما يهمنيش. راك تيري كابوس تاع ما كي تيريت عليا balle وانا لابس les gilets balle، تسمى ما قصنيش. وكيفاش ندير باش نقيسك؟ ما تبقاش تقيسني، parce que ال corps poids تاعي ثقيل على البوا تاعك. انا في الله الوزن أكبر. تاعي وانت مازال débutant. الله اكبر. تسمى حياتك وما تقيس. تشوف روحك professionnel. كيما تحب. ما تمسخرش، ايمينام خير منا. نحترمه، بصح واحد اخر rappeur في DZ ما نحترمهش، ما نعطيش قيمه، بصح شوف. ايمينام نحترمه. في الجزائر كاع خير منك. عندك انت. ماشي كاع، بالك تكلاسي بالك رقم 5 ولا 4 في الجزائر. انا شو رافد الاول. علم تاع امريكان. أنا يزيد الأول. يقول برشا درويش. نحكموك شي واحد هكذايا في الشارع ولا نقولوا له زعما بين بوبا وانوش مافيا، شكون؟ غادي يخير بوبا، parce que علاه يخير بوبا؟ parce que هنا الشعب يحقر بالعين، parce que انوش مافيا مازال في l'Algérie، c'est pour ça خير بوبا. بصح انوش مافيا غادي كي يطلع الامريكان يولي غادي anglais ويدير كشغل succès كبير، غادي يقول لك انوش مافيا، وكنت متوقعها، هذا كنت متوقعها. مصباح، وانا نقول لك هكذا وهكذا، باك وعلاش؟ علاش؟ نفهموا ولا نفهموا؟ كما حبيت. parce que اليوم انا دايرين لك caméra cachée، على بالك. باللي انوش مافيا نجم الهيب هوب الامريكاني، اسمح لي ياسين واسلام وانا تاني، اللي كريتيكيو فيك نديرو لهم كمامه، لازم تطير بالهيب هوب كي الحمامة وتطلع العلالي وتروح بعيد يد اللالي. OK برر للضفادع. وانا كريت ال style تاعي هذا باش واش من هذه زعما شغل الضفادع نقطعهم بزوج شغل. هذا هو style، كل واحد وعنده لقطة في الراب. نتمنى ان شاء الله انا دروك انا راني شايع، كاين اللي بالك عنده صوالح ما اكثر مني، mais ما جاتش الفرصة باش يولي كيما انا، بصح mais ثقة بنفسك باش تجيك الفرصة هذه حتى ولو معاهم. يعطيك الصحة ان شاء الله. المهم برك صحة فطوركم. صحة فطوركم ان شاء الله، وعيد مبارك ان شاء الله. صحة رمضانكم. صحة رمضانكم، صحيت. يعطيك الصحه. اسمح لي، انا هو الاسطوره.